السلام عليكم، مرحبا بكم في قناه شيوات عفيف. اليوم غنشارك معكم واحد الوصفه اللي صحيه بزاف كنستعملها لوليداتي. هاد الوقيته ديال البرد، يعني الوقيته ديال الكحبه وديال العطيس والصدر كيكون عامر، باش كنتفاداو الدواء بزاف ديال الفارماسيان. ونشارك معكم هاد الوصفه اللي كنستعمل فيها مواد اللي طبيعيه، واغلبيه غيكونوا مجربين هاد الوصفه. قلت نشاركها معكم. غندير معكم جوج وصفات. غنحتاجو في الوصفه الاولى، بسم الله على بركه الله، غنحتاجو لواحد البصله. انا هنا كندير بصله غير متوسطه ماشي كبيره. الكميه اللي كنحتاجها اليومين. كناخذ بصله وغنحتاج معاها العسل اللي كيكون حر، صوا ديال الكاليبتوس، العسل اللي عندكم تيكون حر افضل من سنيده. كاين اللي كيدير سنيده، ولكن كاين العسل كيبقى طبيعي وحسن. كنعرفوا السكر فيه بزاف ديال الاضرار. غناخذوا البصله غنقيها، ناخذوا شي قرعه ديال الزاج من الاحسن، ما تستعملوش بلاستيك. وكنقطعوا قطع صغار هذا البصل بهذا الشكل هذا. صافي من بعد ما قطعته غناخذ العسل، تقريبا واحد 2 معالق كبار ديال العسل الحر. غنضيفو فوق هاد البصله. صافي غنخلط مزيان ديك البصله مع العسل وغنغطيها وغنخليها ليله كامله. هذيك البصله غتطلق الماء وغتولي عندنا واحد العصاره، مزيج ما بين البصله والعسل على هذا الشكل هذا. غنخليو ليله كامله. نتوما كتشوفوا الخليط ثقيل، ولكن منين غنبيتو، انا صوبته دابا في الليل، الصباح غتشوفوا الماء اللي كتطلق ديك البصل. الا كنتو مصوبينو الصباح تقريبا واحد 4 حتى 5 الصباح راه كتبان لكم العصاره. ندوز للوصفه الثانيه اللي غنحتاج فيها اللفت. انا خديت داك اللفت اللي راه كيكون موف من الفوق بنفسجي، الراس ديالو بنفسجي. كنغسلوه مزيان وكنقطع ليه بهذا الشكل هذا. كنحتفظوا شويه، كنخليو الجوانب صافي. وغناخذو وغدا من الداخل نخويه من الداخل، نديرو على شكل حفره. الجهد اللي هز لينا العسل والحوايج اللي غنوضعو في الوسط، كناخذوا شي قرعه ولا كاس اللي غيوقف لينا فيه اللفت. غناخذ البصله حتى هي غنقشرها. هنا عندي بصله اللي صغيره بزاف، نقطعها حتى هي قطع اللي صغار وغنوضعهم في هذه الحفره هذه. كلكم تقطعوا في القطاعه عاد توضعوهم. نوضعها بهذا الشكل هذا صافي. الان غناخذ واحد الفص ديال الثوم حتى هو غنقشرو ونقطعو قطع حتى هو ونوضعو فوق البصل على هذا الشكل هذا صافي. على هذا الشكل هذا توطوا عليه يدخل صافي. وغناخذوا العسل تقريبا واحد المعلقه كبيره مملوءه ديال العسل، غنوضعها فوق الخليط. حتى هو راه غيطلق العصاره على الثومه والبصله وحتى اللفت
كلشي غيطلق الماء ديك العصاره ديالو. صافي غناخدها ونغطيها بهاد الغطاء ديالها. صافي انا خديت كيوردو نضغط عليه باش كنسدها رجليها الغطا ديالها بهاد الشكل هذا. صافي وغنغطيهم وغنخليهم بجوج حتى كيطلقوا العصاره ديالهم، ونوريكم الشكل ديالهم وطريقه الاستعمال. صافي من بعد ما بيتو ليله كامله، شوفوا كيفاش ولا، والماء اللي طلق كيولي على شكل سائل. نصفيه قدامكم، وحتى هذا الماء فين نزل للسلافه. صافي غناخدو، صافي غنصفيو، كناخدو شي قرعه اللي كتكون كتسد، وغنصفيو هذا الخليط ديال البصله. الكميه اللي درت انا كتكفيني اليومين. صافي نعصرو مزيان. انا صوبتو لولادي، راه كتسمعوا فيه كيكحو، صوبتو ليه اليوم باش نشربو، بيته فيه الكحبه. صفيتو مزيان، سدو ضروري شي قرعه من الاحسن تكون ديال الدجاج وكتسد مزيان. الخليط الثاني غنصفيه. شوفوا هذا كيعطي الماء كثير مع داك اللفت، كيطلق الماء وحتى البصله. نحاول نعصرها مزيان اللفت بلا ما كنحيد ليه الخشبش، هو كيتصفى. عصرو مزيان باش كتخرج ديك العصاره ديال الثوم والبصله واللفت. شوفوا السائل اللي كيعطينا، كتجي ديك الريحه ديال الثوم مع اللفت. صافي حتى هو كنوضعو في القرعه ديال الزيت، وكنحتفظ به في الثلاجه الكميه اللي كتعطيني. بالنسبه لطريقه الاستعمال ديالو، راه بجوجهم كيف قلت لكم نفس النتيجه، وبجوجهم مفيدين بجوج. يعني في الظرف ديال يومين باذن الله كتشافى من الكحه والسعال في يومين باذن الله. تبعناهم. بالنسبه للوليدات انا كنعطيه لولدي اللي عنده بالنسبه فوق عام ونص، كنعطيه ليه يعني من عام ونص كتبداو تعطيوهم. بالنسبه للدراري الصغار كنعطيوهم معلقه صغيره في الليل حتى كيبغيو ينسوا، كيتعشاو وكيبغيو ينعسوا، كنعطيوهم معلقه صغيره. وبالنسبه للناس اللي كبار كناخذوا 3 المعالق كبار يوميا، وحده في الصباح على الريق، وكناخذ وحده من مورا الغداء، وحده في الليل حتى كنبغيو نعسوا. كنداومها لمده يومين، الحمد لله كتعطي نتيجه اللي مزيانه. كنتمنى تجربوه، يعني ما كنخافوا منه ما والو، اشياء اللي طبيعيه كيف نقولوا لما شفاتنا ما كضرناش. وانا ما غنقولش لكم اكثر على الفوائد ديال العسل والثوم والبصله، راه كلشي كيعرف الفوائد ديالهم. كنتمنى تجربوا هذه الوصفات، ولا جاب عليهم الله الشفاء تخليوا لي في التعليقات. وكنتمنى الشفاء لجميع الناس يا رب، وجميع المرضى.